البرنامج اللي راح نستخدمه اليوم هو جوجل سكتش اب. اذا ما كنت تعرف تستخدم الجوجل سكتش اب من قبل، بفضل انك تشوف فيديوهات تعليمية بسيطة لطريقة الرسم. احنا راح نتعلم مع بعض كيف نرسم المخطط بواسطة السكتش اب بطرق بسيطة. اذا ما كنت تعرف ممكن تتعلم مع الخطوات، ولكن بفضل انك تاخذ فكرة عامة عن السكتش اب وطريقة الرسم. بداية راح نروح على كاميرا، نختار البارالل فيو عشان يعطينا رسم ايزومتريك، ما يكون 3D ويكون في بعد ثالث. بعدين بختار توب فيو. من قائمة فيو بقدر اشيل الاكسس عشان يكون صفحة فاضي. ممكن اروح كمان على ستايلز واختار انه تكون الارضية لونها ابيض. فلنفترض انه انا بدي ارسم غرفة 4x4. اول خطوة بروح على القلم اللاين، بضغط ضغطة، بعدين بحط 4 متر. اذا بتلاحظوا انه هو بيعمل سناب على الاكسس لحاله. بختار 4 متر للاعلى كمان. طلعوا لما رحت على النقطة هاي ما بضطر اني اكتب لانه بصير يعمل لي سناب اوتوماتيك. وبسكر الغرفة. هبدأ اعملها رايت كليك ريفيرس عشان ما نشوف اللون الازرق اللي هو الباك تبع البوليجون. بعد ما رسمت الجدران الداخلية للغرفة، في سماكة للغرفة. بالعادة الجدران الخارجية 30 سنتي والجدران الداخلية 15 سنتي. فلنفترض انه هاي الغرفة كل جدرانها خارجية 30 سنتي، يعني فاصلة 3. بدي ارسم الباب. طبعا اول حركة بعملها اني باخذ التيب او المتر. بداية الباب بتبعد عن الجدار 10 او 15 سنتي. من عند نقطة ال 15 سنتي برسم خط. ممكن انسخ هذا الخط عن طريق الموف واكبس كنترول، بيطلع لنا زائد صغير تحت. فتحة الباب بالعادة متر، ممكن اقل، لكن المتر هو الستاندرد. بدي افتح فتحة للشباك. طبعا انا لسه ما رسمت الباب، انا عملت فتحة معمارية للباب. الشباك انا بدي احطه في الوسط، بالتالي برسم خط في الوسط. موف زي ما حكينا، كنترول عشان يعطيني البلس، وانسخ. نعمل الشباك مثلا مترين، متر الى اليمين ومتر الى اليسار. بمسح الخط اللي في الوسط عن طريق الاريزر، او ممكن اختار الخط واعمل له ديليت. برجع بخطوة للخلف، كنترول وزد. بعدين بنحط خط في الوسط اللي هو خط الزجاج. طبعا الزجاج ممكن يجي 3 ميلي، 4 ميلي، 5 ميلي. بعض الزجاج بيوصل ل 8 ميلي، طبعا مش في الشباك، بس ممكن يوصل ل 8 ميلي او سنتي. بعد ما رسمنا الخط اللي في الوسط، طبعا هو هذا خط الزجاج. طبعا انا ممكن ازيد تفاصيل على الشباك زي ما راح تشوفوا هسه. لاحظوا زي ما انتم شايفين انا رسمت تفاصيل زيادة للشباك. طبعا مش بالضرورة هاي التفاصيل تكون موجودة، يعني حسب انا شو بدي من المخطط برسم. يعني اذا مش محتاج انه يكون في عندي تفاصيل كبيرة لاني راح ارسم لاحقا 3D، فبالتالي التفاصيل هاي مش كثير مهمة. طيب طريقة رسم الباب، بالعادة الباب بينرسم بشكل الخشب وحركة الباب على المخطط. يعني الباب حكينا فتحته متر، بالتالي الباب لازم يكون متر. سماكة الباب نفترض انه 5 سنتي، متر كمان مرة بنرجع، وهيك صار عنا الباب الخشبي. لكن بضل علينا حركة هذا الباب. بختار القوس ارك، وبالطريقة هاي 3 خطوات: من النقطة الارتكازية، بعدين نهاية الفتحة، بعدين اعلى الباب. كمان مرة قوس زي ما انتم شايفين لاخر نقطة. هيك بصير عندنا الباب والشباك، وهذول يعتبروا اهم عنصرين في المخطط الداخلي او في المخطط المعماري او ما يسمى بالفلور بلانز. خلينا نرسم مخطط معقد اكثر من هاي الغرفة. يعني لو افترضنا انه في عندنا استوديو، غرفة، حمام ومطبخ. شو الطريقة؟ خلينا نرسم البيت اللي فيه تفاصيل اكثر عن طريق أداة القلم. كمان مرة
غرفة 3 في 3 نفترض. بدي اعمل مطبخ وحمام. المطبخ ممكن اضيفه للاعلى. سماكة الجدران الداخلية زي ما حكينا 15 بالعادة. مترين ونص كافية لمطبخ وحمام. هسه صار عندي الغرفة، صار عندي الجدار الداخلي، وصار عندي مطبخ وحمام. الحمام بكفيه متر ونص، الحمام بكفيه متر، فباخذ هذا الجدار اللي على اليمين وبعطي متر للحمام، وبعمل الجدار الفاصل 15 سنتي، بمسح هاي النقطة وهاي النقطة. هيك صار عندنا غرفة، حمام، ومطبخ. طبعا هذا الحكي كله افتراضي مبدئيا. بدي ارسم الجدران الخارجية، راح افترضها الجدران الخارجية هاي. الإطار طبعا حكينا هذول هم الشكل الخلفي للبوليجون. طيب بدنا نعمل فتحات حاليا. بدي افترض انه المطبخ بينفات من هون، والحمام في الوسط. زي ما حكينا بنبعد 15 سنتي. فتحة الباب، هلا انا للمطبخ بالعادة ما بستعمل متر الصراحة، للاشياء الاساسية عملته 90 سنتي. 90 سنتي. الحمام كمان ما بستعمل اكثر من 80 سنتي، اللي هو 40 الى اليمين 40 الى اليسار من الوسط. ممكن هاي تطلع لنا اقل من 15، يعني زي ما انتم شايفين طلعت معي 10. زي ما حكينا 10 و15 سنتي كافي. نرسم الباب انتر للاعلى، عفوا الفتحة 80، بالتالي الباب 80. سماكة الباب 5 سنتي، برجع 80 للأسفل، بسكرها، بروح على القوس من نقطة الارتكاز فتحة الباب للباب نفس الطريقة للباب الخشب. هيك صار عندنا باب للحمام وباب للمطبخ. طبعا دائما اتجاه الفتحة للباب بيكون موازي للجدار، يعني زي ما انتم شايفين هذا الباب موازي للجدار، وهذا الباب كذلك موازي للجدار. ودائما الباب بيكون قريب من الجدار زي ما حكينا، بعيد 10 أو 15 سنتي. باب المنزل 15 سنتي. بالعادة الباب الخارجي دائما بحب أتركه متر كامل، خاصة في هاي الحالة إذا عندنا إمكانية. نرسم الباب متر. هيك صار عندنا الجدران خارجية وداخلية بالسماكات الصحيحة. صار عندنا أبواب للجميع، باب رئيسي وباب للمطبخ وباب للحمام. ضل عندنا ايش؟ ضل عندنا طبعا انا محكوم بالمسافات، يعني ما بقدر اعمل مترين لانه ما عندي مساحة. انا بالعادة بكتفي بخط واحد للشباك كمخطط داخلي. شباك الحمام بالعادة بيكون 50 سنتي، مش بالضرورة يكون 50 سنتي بس بالعادة يعني. تمام. شباك ممكن اعمله رئيسي. طبعا شبابيك بتعتمد على امكانية وجودها، يعني ممكن يكون في جدار في الخلف ما بقدر افتح عليه شباك. هيك صار عندنا مخطط متكامل تقريبا من فتحات معمارية، ابواب وشبابيك. بضل عندنا البلوكات. البلوكات اللي هي قطع الاثاث. خلينا نحكي قطع الاثاث انا بالعادة بجيبها من 3D warehouse. بنفوت على المتصفح العادي، طبعا راح اترك لكم الرابط في الاسفل. هذا هو ال 3D warehouse. لو افترضنا راح ندخل كنباية للتصميم 2D سوفا، نختار اي قطعة بدنا اياها او بتناسب التصميم. طبعا مهم جدا انه تناسب التصميم. نشوف التصميم هل ممكن ياخذ كورنر، ممكن ياخذ نحطه في هاي المنطقة. لو افترضنا ان احنا اخترنا هاي القطعة بنزلها، وانا بحاول دائما انزل الموديلات القديمة 2019 اذا كان عندي 2020، لانه احيانا بكون نسخة من نفس السنة مختلفة، فبتكون المحملة احدث
بالتالي ما بفتح عندك الفايل. فدائما حاول انك تنقي نسخ قديمة. زي ما انتم شفتوا جبت القطعة ودخلتها دراج دروب. دائما لما اجيب القطعة بحاول اني اتأكد من قياساتها، هل قياساتها صحيحة ولا لا. يعني المسافة من البداية للنهاية 75 منطقية، هي 75 الى 90. نشوف المقعد نفسه قديش. المقعد 60 تمام، في 45 برضو مقبول. بنلف القطعة هاي 90 سنتي عشان تركب في هاي المنطقة. شو الطريقة؟ ممكن نستخدم الأدوات اللي موجودة هون للف هاي القطعة، بس أنا بصراحة بستخدم الاختصارات. اختصار الروتيت هو كيو. بروح على النقطة اللي بدي ألف من خلالها، بضغط ضغطة، بعدين ضغطة ثانية كبداية، واللفة راح تكون 90 سنتي. بروح على أداة موف من الزاوية هاي، بحملها بجيبها هون. طبعا ممكن تشوفوا انها بتضايق المنطقة هاي، بالتالي انا ممكن اعدل على الموديل نفسه. طبعا انتوا لا تترددوا انه تغيروا الموديل نفسه، مش بالضرورة تعدلوا عليه زي ما انا بعدل. زي ما انتوا شايفين انا شلت قطعة او مقعد واحد من الكنباية. طبعا مهم جدا انه احركها عن الجدار مقدار 5 الى 10 سنتي. خلينا نحركها 10 سنتي، 10 سنتي اسفل. ضل عندنا اثاث المطبخ والحمام. خلينا نبدأ بالحمام. طبعا نتأكد من قياساتها، انا ما اتأكد الصراحة. 42 سنتي تقريبا، صغيرة هي. يعني تقريبا بتكبير نسبة 1.2. طبعا لأن أرقام أنا بعرفها، أنت ممكن تروح على الجوجل وتكتب تويلت دايمنشنز. ممكن نكتب تويلت دايمنشنز على الجوجل وناخذ القياسات، نتأكد من قياسات هل هي مزبوطة أو لا. يعني زي ما أنتم شايفين المسافة المفروض تكون من البداية للنهاية من 56 إلى 53 ونص، بس أنا بعد ما كبرتها أتأكد 73. أنا في القياس الصحيح اللي هو أكبر قياس اللي هو 73 ونص سنتي. شفت هيك أكثر منطقية. ضل عندي طبعا المغسلة. حطه بعد فتحة الباب بشوي. حتى لو حطيته على فتحة الباب بالضبط أنا بكون بالسليم، لكن معرض إنه ينخدش، فبحاول أبعد عنها شوي. أجيب على المخطط تبعي. أنا بدي أحط الدش هون. طبعا مثل ما انتم شايفين المساحة كثير صغيرة، يعني ما بنقدر ناخذ راحتنا فيها، فبالتالي بنحاول نرجع للمخطط. بتأكد من المسافة، المفروض انها 60 سنتي، 61 برضو مقبول. ممكن انزل السنتي من هون، نزلنا سنتي، نرفع القطعة للأعلى. في الوسط في الوسط هيك عارضتنا مشكلة اللي هي انه اذا بدي اسوي 60 سنتي من اليمين راح نلاقي انها دخلت على المجلى نفسه، راح اضطر ازيد زي هيك. فبفضل انه المجلى يكون في الطرف.
افجر يعني افصلهم عن بعض، اخذ قطعة واحدة نعمل حوالي 380 درجة ونجيبها وين ونجيبها. هيك بصير عندنا مطبخ متكامل، حمام، وهون بنحتاج لطاولة نحط عليها تلفزيون. وهيك بصير عندنا مخطط متكامل، غرفة جلوس، حمام، ومطبخ. طبعا ممكن اختار السوفا تكون من النوع اللي بصير تخت، بالتالي انا ممكن ابعد الطاولة في الليل، ممكن ابعد الطاولة في المساء، وافرد الكنباية تصير معي تخت.